هلا وحبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ تعالوا اليوم نسوي رز بحليب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. مثل ما تشوفون هنا عندي نص كيلو من التمن العنبر. اهم شي يكون التمن عنبر من تسوون رز بحليب. نقعته لمدة ساعتين. هالدور ضفت الى الماء. طبعا كل ما ينقع التمن اكثر كل ما يكون طبخة اسهل لكم. وهاي بعد ما قلع عندنا الماء خليناه على نار متوسطة، وهسه نعوفه الى ان ينشف عندنا الماء. حبايبي لا تنسونا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس واللايك. قناتنا على اليوتيوب المطبخ البصراوي. وهسه شوفوا حبايبي بعد ما نشف الماء من عنده، شوفوا شلون الحباية مالته ممرودة، يعني شلون العجين صاير عندنا التمن. هو هذا المطلوب. هالدور نضيف الى الحليب. شوفوا طبعا الحليب نضيفه يغطي التمن اللي عندنا. ورز بحليب حبايبي شوي الراد له تعب، يعني هسه من نضيف الى الحليب ويبدي يغلي نضيف الى السكر ونبدي نحرك بيه منعوفه لان يلشع عندنا الجدر. اني اخذ من عندي بهاي الحركة نص ساعة واني احرك بيه من ضفت له الحليب. شوفوا حبايبي وهسه حبايبي بعد ما استوى عندي ورا النص ساعة ضفت الى الهيل وخليته ويا الهيل هماتين بالعشر دقايق حتى ياخذ طعم الهيل. وكثروا بالهيل، لا تبخلون بالهيل حتى يطلع عندكم رز بحليب يجنن. واذا تحبون تضيفون الى ماي ورد هماتين ضيفوا شوي. وهسه حبايبي بعد ما استوى عندنا شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هسه اترككم في امان الله، الى اللقاء.